السلام عليكم. في هذا الفيديو حاولت نهضر على الأشياء المهمة اللي خاص نكونوا عارفينها في مارشي بيبليك، وسي غادي نشوفوا كيفاش نوجدوا ان دوسي دابيل دوفر وشنو هما المكونات ديالو. ايضا هضرت على المراحل اللي كندوزو منها فاش كنشاركوا في شي اوفر، وحتى المدة اللي كتكون ما بين كل مرحلة، وغادي نشوفوا فوقاش كيكونوا لي بري انورمالمون با، نشوفوا حتى لي بيناليتي ديال الروتار كيفاش كيكونوا تا هما. لذلك تبع معنا على بركة الله. أول حاجة غادي نشوفو في لي مارشي بيبليك أو الصفقات العمومية هما لي تيب ديال لي مارشي. هاد لي تيب ديال لي مارشي كاينين تقريبا ثلاثة ديال لي تيب. كاين مارشي دو ترافو، ولا يعني اللي كل هو ما هو كونستركسيون فواغي غوت اكسيتيرا. كاين مارشي دو فورنيتور، يعني لا فورنيتور يعني السلعة، البيسيات، البيرويات، السيما، الياجور. كاين دي مارشي دو فورنيتور اللي تيطلبوا لك مثلا بحال هاد الحوايج هادو. كاين مارشي د سيرفيس اللي هو كل ما هو سيرفيس، يعني الميناج، السيكوريتي اكسيتيرا. غنشوفو عاوتاني لي تيب ديال لي مارشي سولون لو مود ديكزيكسيون. كاينين المارشي كادر، وكاين مارشي ريكوندوستيبل، كاين مارشي الوتي، وكاين مارشي دو كونسيبسيون اي رياليزاسيون. هاد المارشي كادر غنهضر عليهم، هادو غنهضر عليهم غير كوم اون بغيف حيتاش ماشي ضروريين، وكاين لي ديفينيسيون ديالهم راه موجودين، اللي بغى يفهم مزيان ويتعمق فيهم مزيان راه كاينين. بحال دابا هاد المارشي كادر، واحد المارشي ما كيحدوش فيه لي كونتيتي اللي بغاو اكزاكت. يعني مثلا كيقول لك حنا مثلا نعطيكم واحد اكزومبل. دابا هما باغيين لي بريك، غيجي في الكونتيتي ديال لي بريك غيدير لك مثلا بغيت 100 ما بين المينيموم 200 100 حبه والماكسيموم 200 حبه. يعني انت مفروض عليك انك تبقى تفورني حتى يقولوا لك تبقى تعطيهم هذاك لي بريك، ولا حتى يقولوا لك صافي تبقى تفورني لهم هذاك الشيء تيقولوا لك صافي. هذا هو تقريبا مارشي كادر كيفاش داير، يعني ما تيحددوش لي كونتيتي بالضبط شنو بغاو، ديما تيديروا لي مين والماكس. كاين مارشي ريكونديستيبل. هاد المارشي كيتعاود كل عام. يعني باغ اكزومبل نقول لكم مثلا شي شركة شدات مشروع ديال شي مثلا سيكوريتي ولا سميتو ولا الميناج. كل عام كيخصها تجدد معاهم، كدير يعني كونطرا فيها غير عام، بحال اللي كل مارشي فيه غير عام. كل عام خصك تجدد معاهم، كل عام غتجدد معاهم وعندك الحق تجدد 3 سنين، من بعد ما تيبقاش عندك الحق. وخلاص كاين هاد مارشي الوتي، مارشي ديال كونسيبسيون رياليزاسيون. كاينين دي مارشي ا ترونش كونديسيونيل، كاين مارشي ا بري جلوبال، مارشي ا بري اونيتير، مارشي ا بري ميكس يعني كيجمعهم بجوج. هادو سو دي مارشي اللي كاينين. وكاين ندخلو عاوتاني لي تيب دي مارشي سولو لو مود دو باساسيون. يعني لي زابيل دوفر اوفير. لي زابيل دوفر اوفير حنا عارفين بلي راه اي واحد كيقدر يسيميسيوني، عنده الحق يسيميسيوني معاهم فهاد لوفر ديال فهاد لابيل. كاين ابيل دوفر نيغوسي، يعني المتخرج كيشوف شي شركات سبيسياليزي في شي دومين، ولا مثلا لوفراج دار ولا شي حاجه، وكيمشيو كينوغاسيو معاهم على البروجي، يعني كينوغاسيو معاهم على البروجي بشحال يتقام بشحال يطيح اكسيتيرا. كاين لي زابيل دوفر ريستران. تيكون المتر دوفراج يعني كيصيفط غير الشركات اللي بغاهم يسيميسيونيو، يعني كيختار دوك الشركات اللي بغاو تيصيفط لهم هما اللي كيسيميسيونيو، يعني ما كيسيميسيونيش فيه كلشي. وكاينين لي زابيل دوفر باغ سيليكسيون، يعني هادو كيبان لينا شارحين راسهم. آه، اللجنة كدير واحد البري سيليكسيون ديال دوك الناس اللي خ... اللي خ... اللي يشاركوا في البروجي. يعني
اللي يشاركوا في البروجي كدير واحد بري سيليكسيون ومن بعد كتختار غير دوك الناس اللي يعطيو لوفر فينونسي ديالهم ولا غيكملوا. كاين ابيل دوفر بار كونكور، هذا كيديروا اكثريه لي زارشيتكت، يعني تجيب بروجي ديالك ناضي، واللي احسن بروجي تيديه بيان سور مع احترام داكشي القوانين اللي عندهم. وكاين البون دو كوموند. بون دو كوموند سيدي هو هاد البوند ما كيفوتش 20 مليون، يعني باش الا فتي 20 مليون غيولي مارشي، يعني تحت 20 مليون كيكون ان بون دو كوموند كيكون غير بالنسبه للشركات الصغار، كيشاركوا فيه حتى هو شي 3 الشركات ولو موان دي زون هو اللي كيديه هذا. هنا غنشوفو بريباراسيون دوسي دابيل دوفر. يعني هاد بريباراسيون دوسي دابيل دوفر هنايا هي غنشوفو كيفاش غنديرو حتى كنوجدو الوثائق ديالنا وكنوجدو المسائل لي دوكيمون ديالنا باش نسوموسيونيو في واحد دابيل دوفر. مشينا سيدي حنايا قلبنا في السيت، لقينا حنا كاسوسيتي مختصة في الفواغي و لي طرافو ديفير وديكشي، لقينا واحد المارشي حتى هو كيكوريسبوندون هادشي هذا ديالنا. دونك غادي نمشيو غادي نتيليشارجيو له الدوسي ديالو. ملي تنتيليشارجيو الدوسي شنو تلقاو فيه؟ تلقاو فيه لي زافي اون عربي اون فرونسي، تلقاو ريغلومون دو كونسلطاسيون، تلقاو سي بي اس يعني كايي بريسكريبتيف سبيسيال، وتلقاو ايضا modèle de l'acte d'engagement, تلقاو un modèle de déclaration sur l'honneur وكنلقاو البوردورو دي بري et les détails estimatifs pardon. دونك غنمشيو نشوفو هادو بحال اللي حنا تيليشارجيناه. دونك حنا بحال اللي تيليشارجينا واحد الدوسي، اشنو تلقاو فيه؟ كيقولنا لي زافي والنغابن، راه ما طلعش بالعربية عندي. كنلقاو acte d'engagement افي بوردورو سي بي اس déclaration sur l'honneur و règlement de consultation. نشوفو لافي اون عرب كي كيكون. ها هو كيكون اعلان، هو لافيوناب هو واحد الاعلان عن طلب عروض. كيقول لك شنو كيكون فيه؟ كيكون فيه كيحددوا لنا الوقت فيه والمكان ديال اللي غادي الوقت والمكان ديال لوفيرتور دو بلي ديال فتح الاظرفه. يعني تيقول لك في يوم الخميس 27 شتنبر 2012 على الساعه 11 صباحا غادي في المكتب رئيس الجامعه الحضريه مثلا ديال طنجة فاتح الأظرفة متعلق بخطر العروض المسائل هنايا أشرطية الطرق المسائل الأخرى. كتشوف عاوتاني لافي كيكون حتى بالفرونسي، ها هو افي دابيل دوفر اوفير لو 27 سبتمبر 2012 à 11h sera procédé dans le bureau de مستر بريزيدون طن البلاصة فين والوقت فين كيحددولك في لافي. اوكي، من بعد شنو كاين؟ من بعد ملي كتشوف لي زافي ديالك المكان والوقت فوقاش كتشوف ديكلاراسيون، كتشوف ريغلومون دو كونسلطاسيون. هذا الريغلومون دو كونسلطاسيون هو واحد الريغلومون اللي كيقول لنا اللي تيحدد لنا شنو غنجمعو، شنو هما الدواسا اللي خاصنا، كل دوسي شنو غندير فيه. المهم هو فيه هو تقريبا تقول هو اللي كيقول لك شنو غدير وشنو غتجمع وشنو غتحط وشنو غتحضي وشنو خص يكون عندك وشنو ما يكونش عندك. يعني هو اللي تيقول لنا كلشي، بحيث كنشوف انا بزاف من الناس بارفوا كنشوف الاسئله ديالهم تيسولو تيقولك حقا الدوسي ادمينستراتيف شنو يكون فيه، الدوسي فينانسي شنو يكون فيه. راه نتايا ملي غتمشي اوتوماتيكمون ملي غتبغي تعرف هادشي غتمشي غتفتح الريغلومون دو كونسلطاسيون وغادي تلقى فيه هادشي. ها هو مثلا هنايا في الارتيكل 4 شنو كيقولك؟ تيقولك الدوكيمون كونستيتيف دو لوفر، يعني لي دوكيمون اللي خاص في لوفر. ها هو تيقولك ان دوسي ادمينستراتيف، هو كيقولك خص يكون عندك ان دوسي ادمينستراتيف. ها شنو فيه؟ شنو غتجمع؟ شنو البياس اللي غيكون؟ شنو هما لي بياس اللي غيكونوا في وسط هاد الدوسي ادمينستراتيف؟ غيقولك مثلا كاين بوتي ا لا ديكلاراسيون سور لونور، كاين بوتي بي لي بيس جوستيفيون لو بوفوار، كاين اتيستاسيون دو بيرسيبتور ديليفري. المهم هاد لاتيستاسيون حتى هي تيقول لك عاوتاني، ها هي دي كيقول لك لاتيستاسيون د لا سي ان اس اس، تيقول لك لا ريسيبيسي دو كوسيون بروفيزوار، كيقول لك سيرتيفيكا ديماتريكولاسيون اي روجيستر كوميرس. يعني هما لي بياس اللي كيكونوا في هذاك الدوسي، ها البياس اللي غدير لي. عاوتاني هو جايك الان دوسي تكنيك، دوسي تكنيك تيقول لك خاصني فيه واحد نوط انديكون لي مويان هيومان اي تكنيك، تيقول كوبي سيرتيفي كونفورم او اوريجينال دي اتيستاسيون ديليفري بار لي زون اكسيتيرا. المهم كيقول لك كاع لي كل دوسي وشنو هما لي بياس اللي غادي تعمر فيه، اللي غادي دير فيه. كيقول لك عاوتاني دوسي اديتيف ها هو
كيقولك الكايت بريسكريبتيف كيكون سي بي اس كيكون سيني وكاشتي، الريغلومون دو كونسلطاسيون تا هو خصو يكون سيني وكاشتي. كيقولك عاوتاني ميور ريفيرونس ديالك تحط لي ريفيرونس. تيقولك لي فاكتور داشا د البوست مثلا، بحال هاد لوكا طالبين بوست كيقولك خصك دير لنا لي فاكتور داشا ديالو الا راه عندك بوست. كيقولك لي سي في ديال الناس ديالك ومع التصريحات لي سي اس اس ديالهم. كيقولك اسيدي عاوتاني هاد الدوسي فينونسي شنو غدير فيه، غدير فيه لاك دونجاجمون، راه عاطيك ديجا الموديل ديالو. كدير فيه البوردورو دي بري ديتاي استيماتيف. دابا نقولكم ملي غنجيبوها لك صافي. كيقول يعني كيقول لك كاع لي دوسي، انت كاع ما تبقى تحمق راسك لا حقا دي سي فينونسي شنو تيكون فيه. راه ملي كتيليشارجي ملي كتيليشارجي المارشي راه تيكون في الريغلومون دو كونسلطاسيون كيكون كل دوسي شنو غدير فيه، لي دوسي اللي عندك ولي بياس اللي غادي دير فيهم. انا خلاص هادي ها هو تيقول لك يعني فاش الكومبوزيسيون ديال الدوسي دابيل دوفر اللي تيليشارجيتيه شنو غيكون فيه. كوبي ديال لابيل دوفر، اكزومبلير ديال كاين بريسك سبيسيال داكشي. المهم راه حنا ديجا شفناه. انا تنزرب غير باش ما نحاول ما نطولش عليكم لا فيديو داكشي اش كنزرب شي حاجه اللي شفناها راه شفناها. دونك هنايا هو تيجي تيقول لك هنايا عاوتاني كل دوسي هما لي كونتي، يعني كل دوسي شنو غيكون فيه. هادوك الدواسة اللي جمعنا في الاخر كيفاش غنديروهم. هو تيقولك لو بروميي انفولوب، يعني لونفولوب الاول غدير فيه ان دوسي ادمنستراتيف، غدير فيه ان دوسي تكنيك، ودير فيه ديك البياس كومبليمونتير، يعني ديك الكايت بريسكريبسيون سي بي اس و الريغلومون دو كونسلطاسيون اللي كشطيتيهم سينيتيهم غديرهم فيه، غديرهم في البروميي انفولوب. دوزيام انفولوب شنو غدير فيه، غدير فيه غير لوفر تكنيك. و تروازيام انفولوب غدير فيه لوفر فينونسيير. يعني ها هو تيقولك غيكونو عندك تروا ديال لي زادري ديال الادريفه، تروا ديال لي زونفولوب، وكل انفولوب اشنو غدير فيه. وكيجي هنا عاوتاني ها هو راه تيشرح لك كيقولك حتى شنو غتكتب في لي زونفولوب شنو غدير. يعني كلشي ها هو لونفولوب الاول ها هو تيقولك شنو غدير فيه، لونفولوب الثانيه شنو تكتب فيه، لونفولوب الثالث شنو غتكتب فيه. يعني كلشي تيشرح لك هنايا شنو غادي دير. اوكي. كتجي تهبط. كاين واحد اللعيبه حتى هي مكنتش كنفهمها انا شحال هادي، غنشرحها لكم حتى هي. هاد لي كريتير ديفالياسيون دي زوفر. يعني تيقول لك هنايا، تيقول لك هاد السول seront retenus les entreprises ayant une note supérieure ou égale 70 بوان. يعني كاينه واحد القضيه انا تيديروها ديال لي بوان. يعني الا ما كانش عندك 70 بوان يعني راكم ايكارتي، راه ما تقدرش تشارك في هاد المارشي. وهاد 70 بوان منين تنجيبوها، انا نوريكم منين تنجيبوها، كيفاش غنديرو نحسبوها ومنين كنعرفوها. كيعطيوكم واحد لا فورمول هنايا، هي تيقول لك هاد الان تي. ان تي شنو هي؟ لا نوت تكنيك دو سوميسيونير ايفاليو ا. لا نوت تكنيك دو سوميسيونير هي الان تي. خصها شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ان ا زائد ان بي زائد ان سي زائد ان دي. هاد هانتا باش تعرفوا بلي راك الا ما كانش عندك ان تي يعني ما كانش عندك قل من 70 نقطة. ها هو كيقول لك سي لو ان تي اي انفيريور ا 70 بوان لوفر سوميسيونير سورا ايكارتي، يعني راه غادي تيكارتي ديريكتومون. اوكي ان تي قلنا هي لا نوت تكنيك، خصنا تكون عندنا كبر من 70. اوكي. عندنا ان ا شنو هي ان دي بعدا هي ان دي. الان دي شنو هي؟ الان دي هي البلانين اي ميثودولوجي. البلانين والميثودولوجي ديالك اللي غتعمر راه عليهم 20 بوان اللي كديرهم لهم في لي دوسي راه تجمعهم، المهم عليهم 20 بوان. عندك الان ا هي هادي، حنا نطلعو نشوفوها شنو هي. ان ا هي لا نوت سور لا ميور اتيستاسيون سيميلير، يعني ديك لي ريفيرونس ديالك. هنايا مثلا تيقولك سوا لو مونطون de la meilleure référence du travaux d'aménagement, de revêtement et de voirie ديال l'enrobé réalisé pendant les années 2009 2010 2011 2012. يعني في هاد لي 4 هادي غادي تجيب لهم ديك لي ريفيرونس الميور ريفيرونس ديالك اللي خدمتي فيها. يعني الا كان المونطون ديالها كبر من 50 عام، هادو باش كبر من 50 مليون ديال الدرهم، راه غادي تكون عندك 30 بوان. كانت ما بين 50 مليون درهم و 40 مليون درهم غتكون 20 بوان. وانت غادي الا كانت صغر من 30 مليون ديال الدرهم غتكون عندك غير 5 ديال لي بوان.
عاوتاني ديك الام بي اللي هضرنا عليها هي لا نوت سور لو بوست دونغوباج. يعني هاد البوست دونغوباج الا كان صغر من 5 سنين يعني مازال جديد راه غيكون عندك 30 بوان. الا كان ما بين 7 سنين و5 سنين غتكون عندك 15 بوان. كانت عندك ما بين 10 و7 10 لي بوان. كان عندك يعني كبار من 10 سنين قديم 5 لي بوان. والان سي غادي تكون هي ديال لي كادر ديالك، ديال لي زانجينيور ديالك وديال لي تكنيسيان. ها هو تيقولك الا كان عندك الانجينيور عنده ليكسبيريونس ما بين 0 و5 كتكون عنده غير 4 ديال لي بوان. كان ما بين 5 سنين و10 سنين كتكون عنده 8 لي بوان. كان أكثر من 10 سنين ديكسبيريونس كتاخد عليه 12 بوان. بالنسبة لي تكنيسيان عاوتاني تا هما تيولي كان ما بين 0 و5 سنين كيكون 2 بوان. كان ما بين 5 سنين و10 سنين كيكون 4 بوان. كان كبر من 10 سنين كتكون 8 بوان. المهم نتا تجمع لا فورمي ديالك دابا السيستيم ديال لي بوان داير بحال واحد التمرين. عندك تمرين وكتبقى تخدم عليه تبقى تقادو تجمع لي بوان. خصك تجمع أكثر من 70 بوان. هذا ما يخص ريغلومون دو كونسلطاسيون. وكاين سميتو كاين سي بي اس حتى هو. هنايا شنو تنشوفو في سي بي اس؟ كنشوفو يعني لا دوغي ديال المارشي شحال عندنا. مثلا هنا هو قالك 8 موا. كنشوفو عاوتاني يعني الكوسيون لا كوسيون بروفيزوار شحال فيها. بحال دابا انايا 150 الف ديال الدرهم. يعني كنشوفو هاد المسائل اللي كنحتاجو جوج الكوسيون تاهي راه كنحتاجوها باش كنعمرو المارشي. وكنشوفو هنايا كنشوفو البوردورو دي بري يعني هو هذا. على هذا تنبازيو باش كنديرو البوردور دي بري وديتاي استيماتيف باش كنعمرو الاستيماسيون ديالنا. كنخرجوه على شكل واحد ليكسيل بحال هكايا. كنديروه على شكل اكسيل وكنبداو نعمرو لي بري ديالنا. هنايا لي كونتيتي راه كتهزهم من سي بي اس. خلاص كلشي هادشي كتهزو من سي بي اس. كتبقى تعمر غير لي بري ديالك. كتعمر لي بري وكتشوف ليستيماسيون ديالك شحال وصلات. كتبقى كتقاد المسائل ديالك. الا كنتي انت اللي كتعمر لي بري راه انت، ولا كان الباترون هو اللي غادي يعمر راه كتعمر نتا وياه خلاص. صافي هذا ما يخص. وكتبقى تصيفط شي تسميسيوني. هذا ما يخص هاد البارتي هادي. اوكي. هنايا نشوفو اخر. هادي ديجا هضرنا معاهم. نشوفو هنايا في يعني فاش الميتر دوفراج كيجمع الدوسي ديالو. نشوفو لو بروسيدور اللي غاديين هنايا غي ندوزو عليهم دغيا. عندك فاش كيدير الدوسي ديالو كيصيفطو للتريزور. كتبقى كدير واحد فيريفيكاسيون باغ لو تريزور ديال 8 جور. من بعد كيلونسيوه في الجورنال عربي فرونسي. من بعد كيحطوه في البورتاي. من بعد اسيدي من بعد واحد المدة ديال 21 يوم كتكون لوفيرتور دو بلي. كتصل لوفيرتور دو بلي. من بعد لوفيرتور دو بلي كتجي لا جوستيفيكاسيون دو بلي. ملي كتجي ملي كدير لوفيرتور دو بلي وكتشد نتايا المارشي. ملي كتشدو نتايا من بعد يعني فاش كتولي نتايا اتريبيوتير ديال المارشي. من بعد كيقولولك كتكون عندك شي جوستيفيكاسيون. سوا الا كان عندك لي بلي نورمالمون با ولا هذا راه كدير جوستيفيكاسيون وكتصيفطهم حتى الكومبليمون دوسي. لي كومبليمون دوسي نورمالمون راه تيكونوا حتى هما في ريغلومون دو كونسلطاسيون. تيكون فيها اغلبيه لاتيستاسيون فيسكال و لا سي ان اس اس. ومن بعد كتولي كتكون لا نوتيفيكاسيون دو لابروباسيون دو مارشي. يعني كتولي تيتولار المارشي. هاد البيريود هادي كامله ما بين لوفيرتور دو بلي حتى لابروباسيون دو مارشي كتكون في 25 يوم. اوكي. من بعد اسيدي من بعد واحد المدة ديال 20 يوم كتصيفط الكوسيون ديفينيتيف اللي هي فيكسي 3% في المترو. راني وريتها لكم حتى هي كاينة في سي بي اس فين كتشوفها. بعد 10 ايام بعد 10 جور كتكون لوردر سيرفيس يعني كتكومونسي لي طرافو ديالك. هنا غنشوفو ملي كيكون فوقاش كيتسمى يعني عندك انورمالمون با. ملي كيكون 25 انفيريور
25% inférieur à l'estimation pour marché travaux. يعني ملي كتكون نتا طايح على داك الثمن على الاستيماسيون اللي دارو هما، كتكون طايح ليها نتا ب25%، راك غادي يكونو عندك لي بري انورمالمون با. يعني راه ضروري ما غادي دير واحد الجوستيفيكاسيون مع الكومبليمون ديال الدوسي اللي هضرنا عليه قبيله. كتصيفط الكومبليمون دوسي وفيه حتى لي جوستيفيكاسيون ديال لي بري اللي هما انورمالمون با. وعندك عاوتاني ملي كتكون بالنسبه لا فورنيتور 35%. وعندك هنايا في هاد الحالة هادي إلا ديباسيتي، يعني لي كيقولك 20% سوبيغ لاسيماسيون دو مارشي كتكون إيكارتي. يعني إلا ديباسيتي ليستيماسيون اللي حطو هما ب20%، يعني إلا ديباسيتيها ب20% راك أوتوماتيكمون إيكارتي، يعني ما كتشاركش. وهاد الحالة خلاص ما بقاتش، حيتاش هادي كانوا كيطيحوا فيها الناس شحال هادي على ود ليستيماسيون ديال الميتر دوفراج ما كانتش كتكون، يعني ما تنعرفوش شحال عمرو هما. كنبداو نعمرو غير حنا. دابا لا، دابا كيعطيوك ليستيماسيون ديالهم. يعني ما عمرك غادي طيح في هاد الوقع، حيت نتا عارف ليستيماسيون ديالهم، ما يمكنش تعمر عليهم كتر منهم 20%. كاين لي بيناليتي دروطار. لي بيناليتي دروطار هو 1/1000 من المونطون على شاك جور د الروطار، وكتوصل هاد القيمة حتى ل8%. يعني ما غاديش تقدر تفوت 8% من المونطون جلوبال ديال البيناليتي، يعني ما غاديش تفوت 8%. كتبقى تبيناليزا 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 حتى كتوصل 8%، صافي ما كتبقاش تزيد. كل نهار خلاص كتبيناليزا عليه 1/1000. اوكي. هذا يخص البيناليتي دو روتار. كيقولك هنايا يعني راه اون كا دو فورس ماجور راه نابليك با، يعني راه بصح، يعني ماشي شي حاجه اللي بيدينا، ما يمكنناش حنا تبيناليزاو على شي حاجه ماشي حنا درناها. وهنايا كنشوفو بعض لي زانترفونون اللي كيدخلوا في لي مارشي. كيكون الطوبوغراف، كيكون البيرو ديتود، كيكون الارشيتكت، كيكون لابوراتوار، كيكون البيرو دو كونترول، وكيكون خلاص لونتربريز دي ترافو. نتمنى نكون يعني شرحت مزيان وقلت لكم كلشي كما هو هداك. وكيف كنقول لكم ديما، اللي عنده شي سؤال يحطو في الكومونتير ان شاء الله دابا نجاوبكم. وما تبخلوش علينا بلي جيم بلي زابوني ودعمونا. والله يعاونكم.